كما جرت العادة، معنا اليوم ضياف متميزين واللي هما بعض الفائزين الجدد في مسابقة ماجيك السائل التصبين الماكينة العاديه. جاو باش يشاركونا الرحلة ديالهم وشعورهم اللي فازوا. بقاو معنا باش نعيشوا معاهم هاد اللحظات. قدموا لينا راسكم والجائزه اللي ربحتوا. سميتي حجاج شهاب، كازا، 30 سنه، ربحت 10,000 درهم مع ماجيك. سميتي قريطه خديجه، جيت من مدينة فاس، العمر ديالي 30 سنه، ربحت في المسابقة ديال 10,000 درهم. فهيم عبد اللطيف، سن 36 عام، من مدينة الدار البيضاء، ربحت مبلغ ديال 1000 درهم مع المسابقة ديال ماجيك ديال سائل التصبين ديال الماكينة العاديه. كنتو كتثقوا بالمسابقات اللي كتشوفوا؟ علاش؟ ما كنتش كنثيق حتى شي مسابقه، اي مسابقة كنت كنشارك فيها عمرني ثقت فيها، ولكن ماجيكس قالت لي المدام، قالت لي راه تايقين فيه 100%، وبقيت كنشارك كل نهار وضاعفت الحظوظ ديالي حتى جاب الله هادشي سير. صراحة ما كنتش نثق في المسابقات زعما بصفة عامة باللي واش حقيقية ولا ماشي حقيقية. كنت كنشارك في مسابقات قبل ولكن عمرني كنت كنربح. شاركوا معنا التجربة ديال المشاركة في المسابقة من الاول حتى لهاد اللحظة. شفت المسابقات ماجيكس في مواقع التواصل الفيسبوك وقلت نشارك، وبما انني انا كنستخدمو ديما شريته ودرت جربت الحظ ديالي والحمد لله صدق. الصراحة انا ما كانتش في خباري هاد المسابقة، غير واحد صاحبتي هي كانت déjà شاركات وربحات، صونات ليا قالت لي خديجة انت déjà كتصبني بالسائل ديال الماجيك، تنمي الفرصة وتقدري تربحي. قلت ليها واش بصح هادي؟ قالت لي بصح راني شاركت وراني ربحت داكشي باش ثقت، وتا انا شاركت فيها والحمد لله ربحت. خديتوا الجائزة ديالكم، كيفاش كان احساسكم ملي توصلتوا بها؟ انا ما كنت في الخدمة، ما عليا ما به، هزيت التليفون يشبه لي سميت وانا نعيط لمول الدار نيشان، قلت لها راه ربحنا، قيا ما خلات لمن قالت العالم كامل. انا ما كنتش متوقعه باللي انا صراحة الله صافي ملي لقيت سميتي صراحة الله تفاجات فرح. اول حاجة درتها صونيت لصاحبتي حتى هي فرحات وراجلي حتى هو فرح. كنت جاي في الترام واتصل بيا واحد الصديق قال لي مبروك عليك راك ربحتي. كيفين؟ قال لي مع ماجيكس الصفحة ديالكم، ولقيت السمية ديالي في ال post ديالكم وفرحت بزاف صراحة. وشنو ناويين ديروا بالجائزة اللي ربحتوا؟ هاد الفلوس هادو ان شاء الله غنسلفهم لواحد الناس كانوا محتاجين بهم، والحمد لله ملي ربحت فرحت ليا بزاف وفرحت لهم حتى هما. الله ما يدار، انا تنفكر بغيت نفتح واحد المحل اما ديال الماكياج ولا ديال الحوايج ولا هادشي اللي كان فرات ان شاء الله. هادو غنمشي نبرع بهم وليدات، جات مع ال week-end هارو كان. وشحال من مرة شاركتوا؟ ملي بدات المسابقة كل نهار ما كنملش، كنعرف كاينه تشيقه تما راه الناس كيربحوا كاين هذاك الشيء معقول. تقريبا شي 300 مع 200 انا كنشارك، ما كنملش، كنشارك وكنعاود نشارك، تنقول هنا ربي غيجيبها الحمد لله. شاركت 3 المرات وكاين درت commande، كندير commentaire واحد. وكيف جاكم سائل ماجيك ديال الماكينة العادية فاش جربتوه؟ فاش كنصبن به حويجات وليداتي كيخرج ليا الطبيع، كندير 2 غلايق في الدورة الاولى بالنسبة للحوايج البيضين وكيرغوي، والدوره الثانية بالنسبة للحوايج mix الالوان، وهذا صراحة الله زوين زعما ما كاينش شي صعوبة فيه، وكيخلي حتى الريحة لا ما تحتاجي لا معطر لا حتى حاجة، غزال. دابا المدام هي اللي كتشري ماجيك حيت كيعجبها، حيت فيه واحد الريحة زوينة كتبقى في الحوايج، داكشي علاش كنستعملوه بزاف. فيه ريحه زوينة كتعجبني الصراحة، وانه كينقى الحوايج وكيخليهم مرطبين. مبروك لكاع الناس اللي ربحوا معنا واللي مازال ما شاركوا، حنا كنتسناوكم، مازال اسابيع قليله باش تشاركوا، المسابقة باقا مستمرة حتى ل 6 دجنبر. ربح حتى 10,000 درهم كل اسبوع مع ماجيك سائل تصبين للماكينه العادية. طريقه المشاركة على الفيسبوك.